سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نروحوا نديروا مع بعض جلبانه وقرنون، مريقه جلبانه وقرنون. على بالي بلي كاع تعرفوا ديروها، حبيت نشارك معكم هذا الفيديو باش ما نغيبش عليكم في اليوتيوب. نسحقوا des morceaux تاع الدجاج على حساب la famille، نسحقوا قرنون ثاني على حساب la famille، انا ماشي كامل يحبوه، على هذه درت حبات برك. نسحقوا بصله تكون مقطعه ولا مرحيه كيما تحبوا، ونسحقوا زيت وسمن و les épices. دوك نهضروا عليهم. نبدا اول حاجة نديروا شوية زيت وسمن. انا نحب نطيب بالسمن، تحبي طيبي بالزبده ثاني كيما تحبي. نديروا les morceaux تاع الدجاج تاعنا يتقلاو، نقلوهم كيما قلت لكم دائما، ونقول لكم لازم تقلوا الماكلة تاعكم مليح. واذا كان عندكم دجاج ولا لحم ابداو به هو الاول باش يطلق لكم البنه تاعو في الزيت وتجيكم la sauce en même temps بنينه. ندير les morceaux تاع الدجاج تاعي كامل في الكوكوت ونقليهم. واذا كانت عندك هكا كمية كبيرة بلا ما تبقاي تخلطي بالمغرف وكاع، حكمي كوكوت ولا اللي راكي حاطه فيها وارفديها وقلبي بيها اللحم تاعك ولا الدجاج تاعك. نزيدو الكمية تاع البصل تاعنا نهبطوها تحت الدجاج ونخلوها تذبل مليح، ومن بعد نزيدو الكمية تاع الجلبانه تاعنا ونزيدو التوابل. درت ملح، توابل دجاج، كركم، فلفل كحل وزنجبيل. Pardon. نخليها تتقلى مليح. En même temps دائما نكون دايرة قدامي ماء سخون، واذا كان عندكم bouilloire ثاني ديروا الماء سخون ومرقوا به باش ماكلتكم ما تجيكمش صامته، و en même temps ما طولكمش في الطياب، ثم طيب لكم. نمرق القدرة تاعي ومن بعد نحط القرنون، حطوه غير من الفوق باش ما يتفتت لكمش كي يطيب ويبقى شاد لكم الشكل تاعو. وتعلمت كلش في الدنيا غير القرنون مازال ما تعلمتش كيفاش نقية مليح، يحيروني كيفاش يقدروا ينقوه، بزاف صعيب وصامت. نغلق على الكوكوط تاعي ونخليها طيب. هنا بعد ما طابت لي، شوفوا المرقه كيفاش تجيكم، الله يبارك، عاقده خاطره وبزاف بنينه. نتمنى تجربوه، idée باش ديروها عشاء ولا غدا، وماشي obligé يكون عندكم اللحم ولا دجاج، تقدروا ديروا morceau واحد برك باش يطلق لكم البنه. Sinon ما تنسونيش ب j'aime و commentaire. نتلاقاو في الفيديو الجاي، bye.